عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم؟ شو اخباركم؟ وياكم ما جاكم مقطع جديد وفيديو جديد. هذا فيديو شباب راح نعرض لكم واخيرا كتبت اسمي على صدارة برول ستارز، فتقدرون تروحون لوحة الصدارة، محلية، IQ، الابطال، البريمو، راح تلقوني موجود ضمن افضل اللاعبين بالعالم. مهدي وينك؟ هذا اني موجود. هم حصلت لقب البريمو بعناء، وصلت 9000 كاس وسويت تحدي جديد لان ذاك تهكر، ما ادري كذب، بس طلعوا بي ومات الاتحاد. ولا تريدون تدخلوا له، هاي منا تقدرون. تحد جميل بسيط، تحد جميل بسيط يعني. و بس مع السلامة، قاعدة أنا هسه امتحن وكذا، بالعطلة ان شاء الله ننشر. بس مع السلامة.